أب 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 أب. شنو هي الحكاية يا جماعة؟ شنو يا أخي، عندكم عرس ولا fiançailles؟ لا يا سي الباجي، عندنا الدوليشه في حي النصر يا بابا. توا عاد ولات محسوب حومتنا، وبحياة راس خويا سليمان. شريكة، وبحياة راسي انا زاد على قريب. صح صح صح، ما ناويين تعملوا شيشة غادي؟ يا خويا، مادام الدزه كاينه، مش شيشة بركه، نعملوا شيشة و jus وكان لزم كسكروت. فوجيكا فوجيكا، غادي ما ثماش كسكروتات، قال لك ثم كان بانيني زرزة تاكل الاخرى تاني، وعندهم club sandwich. ايش هذا؟ هذا قال لك الكسكروت، ما يعملوا جمعية بتاع كسكروتاجيه. وانت بجبوش، في عوض اللي تسال لواش يا خويا ما تجيش معانا وتعمل تفرهيده؟ يا خويا، والحانوت شكون خلاه؟ يا سينا بيه. يزي ماشي يزي، حتى راس بتاع شيء تخدم، ما تعرفش ناس تمرض ب stress. الله غالب، عشية السبت نعمل chiffre d'affaires باهي، وكانك على stress تحكي عليه، عندي نهار لحد الكل على ذمتي، الصباح مسجد والعشية استعد. يا باجي.